السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا اخواني اعزائي المشاهدين. ايش فيك سلام؟ حبيبي معنا ابو صن. لا، ابو سن يفتخر. معنا ها ابو فن. الركعة معروف، راعي القناة بعد شنو؟ قولوا شو فكرة المقطع طيب. ما حد مهتم، خلينا نمشي. والله من جد قفل قفل قفل. طبعا اليوم بنلعب لعبة بس الشباب ما يعرفونها. بالله بس هل بالله اتوقع انا الوحيد اللي ما اعرفها. في اربع اوراق، اللي يطلع له الجوكر يغلط صوت، اذا ما غلط الصوت وش نسوي له؟ طلع مرجع. لا يا حمار. بسم الله. طلع له. لا حشم. اخوان زنوب. حشمني. حشمه هذه. حشمني. طبعا زنوبه ذي اول حط على وجهك. لا تخش والله. زنوب نحطها هنا، تكرمون يا اخوان. حقك انت والله شيء كبير. كنا حق ما متحف، يخش ها؟ من الباب يا اخوان. شوف والله كنا حق متحف ما شاء طيب الله. حشمني يا اخي، حطه خلاص انت تحرك. خلينا نبدا المقطع يا ابوي. يلا، يلا، يلا نبدا يا شباب، يلا. نخلص بسم الله ما الرحمن حد الرحيم. يخلص كذا اوراق. معنا. يلا يا اخوان، تبون نوزع واحد ولا لا تبون لا نخلص؟ ارميهم انا وكل واحد ياخذ. يلا بسم الله. يا رب انه احس ان الجوكر عندي. بسم الله يا كلب جيبها. ليش تشوف؟ والله الحمد لله. 1 2 3، ها 1 2 3. okay. طيب طبعا يا اخوان الحين أبو فهد. كلنا نتشاور ولا؟ لا، عادي. إيه، نتشاور على الصوت. ها. سكر اذنك روح هناك. سكر اذنك. ليش عاد؟ خليني اسمع. طيب. لا، تسمع اسمع. شوف. خليني نقلد صوت الحمار. لا. ما يسمعنا صح؟ اسمع. سمعنا. اسمع ابو فهد. ايه اسمع، خلي صوت الطريق مزكر. بتلقى صوت صح. ولا صوت. يلا اتوقع انك عارف ايش تتكلم. يلا قول. احلف انك ما تعرف. والله ما أعرف. شنو؟ يا ولد والله لو انك انا بقول خلد صوت بالطريق مزكر. اصلا ما في صوت بالطريق دوب مو مسكب. خلاص ما في صوت. ما في صوت. نبحث عن واذا صوت. طلع في صوت؟ خلصنا والله في. ايه ما في صوت. اطقك اربع طقه. لا. قول أحسن. حاول، طيب حاول. يا اخي نطلع صوته وتقلده. طلع. لا. ما يسمعوني. طب بس ما أعرف. تقلده. يا عمي الرحمة يا ركان. والله اخر مرة يا اخوان هذه ما تصير، اخر مرة تصير يا أخوي، ما لا ما يصير، ما يصير. المفروض اللي ما يعرف صوت يلا شوف. لا ما يصير، بس يلا. يلا روح. يلا. اخوي عني خلاص. اسمع okay، خلت صوت بالطريق بس انه بيه مزكم. يلا سمعت انت قبل شوي. يلا. خلاص والله غلط. يا اخوان والله كويسة. اسالني شنو؟ اسالني والله كويسة. اسالني شنو؟ شنو؟ اها. لا، سوى لا، سوى. لا. مزكم مزكم. والله مزكم. اشوف اسمع. والله حلوة يمين بالله. حلوة حلوة حلوة. عليك. تحسب له. انا ما احسب. طيب اتصل على تحسب. ابوي أحسبها. اساله. خلاص حلوة عشان ما حد يحقد. والله انها حلوة. لا. لا تغمز، لا اعطيك كف. خليك صريح. صدقني يا اخوان. يا اخوان. خلاص لا، صح. مشي الليلة يا اخي. عيدها مرة ثانية عشان نتاكد. ست صوت. ترى اذا غلطت ما راح ماشي. والله حلوة. ترى. والله حلوة. نعلة. لا. يا اخوان والله حلوة، لا تظلموني. لا. اسالني شنو الصوت. تبون حقد يعني؟ والله ما أسأل. اخلي اي احد يفوز. طيب لا تحلف. اسالني شنو الصوت. شنو؟ طق طق طق. تمام ترى يجيك دورك عادي يعني. يهددني ذا. هديها شوي، هديها لان الكرسي بينشق تحت من كثر ما انت شاد عليها. لا لا وانت قاعد وانت قاعد وانت مو قاعد. القيام. صلي على مو النبي. القيام. بسم الله الرحمن الرحيم. ابيك تغبر فيه. اخوي اخوي اخوي. انا اللي اخوك. عاد انا وانت قاعد قاعد. لا مالك شغل، مالك شغل. عادي كيف. كيف؟ مد مد طب ماشي والله لا ازعلك. مد والله انت اقوى اخوي، انت اقوى أخوي. ايه اقوى معطاك الله. تندم حزعلك. اقوى مد. اقوى. اسمع. الحزام اجيب. ما تعور والله. شوي يعني خفيف خفيف. خفيفة خفيفة. يلا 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 والله يلا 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 يلا. واحد اثنين. هذا مسوي ثلاث. يا عيال مسوي انه قوي ذا. يا عيال احس انها جاتني. لا والله انك مسويها. لا والله. لا، والله ما رصيت والله. يلا سكر اذنك، سكر اذنك يمين بالله ما اخليك. يلا. يلا. ما يحتاج، هو اصلا يسوي 24 ساعة. صح. لا. اوه اخوان صوت كلب مزكم. لا كلب في صداع ومزكم، فاهم؟ متعور راسه مصدع. يلا. ها شنو؟ صوت كلب مزكم، صوت كلب مزكم في صداع. لا ذي قوية. يلا بس. ما اقنعتني انا، تعال جيب. لا اصبر. يا اخوان. يلا يلا. لا ما اقنعني. والله لا والله. لا، دقيقة دقيقة. صداع وين؟ ما في صداع. هذا ايش؟ هذا مو يلا صداع يلا. ما اقنعني، اقنعكم يا شباب، انا ما اقنعني، ما اقنعني. والله انك تبيني. مدها مدها ما اقنعني. مدها. مد رجلك. يلا. مدها. مد مدها. على قد الحاف. شنو مدها. دقيقة دقيقة، شنو مدها. صوتك كذا. طيب. هذا ذيب يسلمك. يا عيال والله ان شاء الله انهم مو غلط. ابليس رجله كبيرة يا عيال. طق يا عيال، كنا جاي كف. هسه بتنقطع يا شيخ، بترجع لبيتكم حافي. يمالي. امسكها زين، امسكها زين. يلا يلا يلا. يا حمار سود الله. سابق ما يعرف يضرب. بوفين بوفين مو بهالدرجة، ما سويت لك كذا بوفين، والله لا قوم ترى بوفين لا تكفى. اسكت. ايوه. لا حارة ولا تستهبل. والله قوية والله. يا رب انه ما يطلع لي الجوع. رجع لك ارميها انت سلط، ارميها انت. اذا صارت، اذا وزنتها والله يا عيال يا رب. واحد، لا، اثنين، ثلاثة. لا. لا. هلا يا رمانة، هلا يا رمانة. يلا. زعلانة. يلا سكر. المقطع ينقلب خلي عليك. فهد، ايش نايمين يا شباب؟ يلا. تعالوا كمان. كمان. خلي اقلب صوت الباب ويطلع صوت صوت الباب. اي بس نستقعد يا رجل، نستقعد اي. يلا يلا. يلا. شوف. قلت صوت الباب. يا راسي بتفتح هو الباب ما ينفتح يطلع. كذا، ينفتح بس الباب. مو مزيت للحين الباب. ايه. اللي ذي. يلا إيه، قلد. جبنا. لا لا خلاص. والله لازم. يلا. انت بتطرقني يعني، عارف انك مو بتلعب علي على طول. لا. يا بلا ما بصراحة. والله إنه- يلا. يلا طيب. ما قلنا شيء. غلط جبنا. خلي العاطفة. يلا طب بسرعة يا اخوي. فكر فكر فكر. لا احنا نبغى خل صوت ايه طيب سكينة. خل صوت سكينة. يا عيال خلوني. والله مرة ما لا هذه أقنعتني. مؤثرات صوتية. مدها مدها. يا شنو الصوت؟ مدها. ايوه والله كذا لو قلت كذا والله انك لا يا عيال والله. خلع والله، والله انه خلع والله. يلا يلا. والله انه خلع. يا شكلك الكلب. لف يمينك عشان تتبين عدل. يهز هذا. لا يا عيال اطق له اعصابه والله زعل. يلا أبو فهد، يلا يلا يلا. والله صارت والله، ضبطنا ضبطك صارت. ياي ياي ياي. انا والله ما ابغى اجمع ادوات. ارميها انت أبو فهد. انا دور. انا اوري امك السبع. ايش؟ والله اوري امك السبع. وسع وسع. والله انك مرجع. ايش فيك؟ لا، لا، لا. واحد، اثنين، ثلاثة. لا دقيقة انا اخذ ورقتين. عيد اجين اجين. يا حبيبي خذ الورق. والله طلع لي، والله طلعت كانها ورقة واحدة ورب الكعبة. يا رب ما يجيني انسان هذاك. لا سمعت. الحمد لله ربي. تعال تعال. حتى أنا كم أبغى. الصوت، كم الصوت، اجلس اجلس. اطلع برا. سمع سمع. خليه يقلد. صوت طفايه لما تشتغل. لا لا. ما اعرف ايش صوته. ما ادري حتى بس انه صعب يعني. قفل اذنك. والله ما اسمع. طب سمعت. قلد. كيف صح؟ يا عيال ايش رايكم نخليه يقلد ماكينة ما في شاحن، ما في شاحن. وش الماكينة ذي؟ اللي تشتغل تطفى بسرعة كذا فاهم؟ حقت حلو الحلال. اي. يلا. لا لا. يلا. قلد صوت ماكينة ما فيها شاحن. ماكينة وش هي ما ادري يعني. حقت الحلاقة. ما اقنعني. غلط، اسالني اسالني. ايش الصوت؟ صح. جيب جبناه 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 جيب جيب. وانا والله والله ما تمشي. بسم الله. خليك انا في النص. ما لك شغل. اكوي. لا ترفع لا ترفع لا تحرك والله طقتين. يلا والله طقتين. جيت المحبة ليه جيت الغرام والهوى يطب. انا ايش دخل امي؟ ما عورتني ما عورتني. كيف جيت المحبة ليه جيت الغرام. ايه الاصابع تكفى الاصابع. لا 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 لا. هو طق على الاصابع الكلب. اصابع تكفى ابيك اعوجهم. ابو فهد، ابو فهد. خليك أبو فهد. تلحقني انت. يلا. يلا يلا يلا. يلا يلا ابو فهد. يلا انت ثبت. يا ابو سن لا تحرك والله ثنتين. لا والله. يلا. كيف جيت المحبة ليه جيت الغرام والهوى يطب. خلاص. والله والله يا رب. هقد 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 هقد. الوسخ يضربها من فوق قهرني. خلاص طقك هنا هو. ايه والله يعني. طيب نظامكم كلكم وقفتوا ها؟ طيب طيب. ايش تهدد انت؟ إيه. تهددني؟ طيب صرف. اخوان الغرفة صارت ريحة نعال. واحد اثنين ثلاثة. اخيرا دلعني. يا اخوان نهاية المقطع. والله لا، لا خليك لا، تسوي لا. صوت YouTuber عليه ايقاف لا. خدماتي. تعال سكر اذانيك، سكر. سكر اذانيك مو عينك. سكر، ما انت ما تكبر. ايه سكر سكر. ابغى صوت كذا دقن خشن يعني، فاهم؟ لا. تو محلوق كذا خشن متحكم. ها سكر. قد سكر. ولا نبي يقلد قل اسمع قل. صوت اشارة برتقاليه. لا لا يا يسمع. لا ذكرت ذكرت. قلد اسمع. صوتك نهائيا ترى مو واطي صدق والله. يا اخوان ترى المايك الحين يصير واو كل شيء إيه، صج صج صج، إيه. صوته عالي مرة ترى سمع، احنا سمع. مكبرين صوته. قلد صوت اسد ما في رجل. okay. هم ما في رجل. شو ها سمعنا. غير غير غير. هذا وجهه لو جابه يلا. اسد قلد صوت اسد انقطعت رجله. يلا. تو مقطوعة الحين. إيه، انقطعت. مسكناها وش. قطعناها. لا هذا صوت كلب. هذا اسلوقي، هذا ضايع يدور على راعي. ايش الصوت؟ الصوت. ايوه صح. اعطيني فرصة طيب لا يعني. لا لا. غير صوت غير صوت. لا لا غير صوت. لا لا لا، هذا ظلم ظلم صوت. ظلم. يا لا هذا لا فرصة. عطف يلا عطف يلا. غلط. والله لو كان اسالني اسالني اسالني. مو مياو مياو. هو صاحب عندكم بزرعه. هو راعي الفيديو قوانين. خذ رجلي تستاهلها. الصرخ الشماع. والله في ذمتك يا ركان. السلام عليكم. حاطين علي انتم. ارفع. لا انت ترحمني صح؟ تكفى يا والله ركان. انك تبشر. والله تكفى. ارفع ارفع. والله تكفى يا ركان، من قوتها تفوز انت وياها بطوله. ارجع ارجع ورا. ارجع ارجع ورا. والله ليه انتوا ليش كلكم شردتوا؟ والله كل ذا يا ركان. وين العشرة؟ امسك انا وياك برست. والله كسر خاطري. اي والله. هديها شوي، هديها لأن الكرسي بينشق تحتك من كثر ما انت شاد عليه. والله خلاص اسمع اسامحك. ارفع. ها؟ المرة الثانية المرة الثانية خفف عليك. اشبط. هذه يمكن اخف واحدة. والله الصوت جد. انا الصوت بس ما يهمني. طبعا يا اخوان تعال تعال تعال. ساعة. طبعا يا اخوان انتهى المقطع، جلدنا السمك اخر واحد. والله جد قسم الله جديد، والله خلاص. لا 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 عشان جلدنا. لحظة لحظة. ها. عشان يكون في عدل ما نكون ظلمناه، عشان ما يكون هو السبب. اخر round، يلا اخر round. اخر round. يلا. اللي ينجد اخر واحد هو الرمه بيننا والسبك. يلا. يا ابوي تطلع علي ما لها داعي. يا رب انه يطلع عليك. ابيض والله ابيض. let's go. يا رب. لا والله. انت السمك لا طاحت. انتم والله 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 يا سلط اني ما راح انسى انك رحمتني. اعاده يلا اعاده اعاده. لا لا نعطي صوت. لان عزيز وغالي. لا، لا. عزيز والله وغالي. عزيز وغالي. عزيز وغالي. شو رفيق الدرب، انا اعيد ال round. رفيق الدرب جاء معك من الدرب ليش؟ جيتك من بعيد. حرام حرام. تكفى والله والله. يلا يلا بالله لا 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 لا. بالله تكفون يا اخي. لازم عدل. بلا غش. على ابو بلا صنطة. غش. ها يا ورع على ابو صنطة. طيب بلا غش. والله رجلي الحين تحرقني. ابغى اخر واحد. لا يا كلب. انا اخذت اثنين. جيب لي الاخير. اخذت اثنين. عيد عيد. اثنين والله. اثنين. شال اثنين شال اثنين. والله اخذت اثنين. والله والله. ليش اثنين؟ ما ادري كيف والله اني ما بطلع لا احد. واحد ثلاثة. والله يا رب انه يطلع سلط. يا رب انه يطلع سلط. ثلاث مرات مكتوبة. لا لا ما خلينا صوت. ما ابغى اقلد. والله يا سلط لو انك تجيبها صح والله. اي والله والله. يلا. خلاص مرة احنا قاعدين. يلا. اسمع اسمع. غمض غمض. لا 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 لا. ها بدون ما لا، نتفق. صوتك. بدون ما نتفق عشان نختمها مسك. بدون ما نتفق انت عطى صوت. لا لا. عطى صوت على طول. عطى على طول. قلد صوت الحين مو في ورطنا فيها بوش. اذا دخلت بوش شنو الصوت؟ غلط. والله غلط. هذا المسك لما تبخ. اسالوني. وش؟ وش؟ ايوه. ايوه. لا لا لا. بس والله مو صح. ما هي عبط ما هي يا عبط. اخي ايش شايفين يا اخي؟ اسالني يلا اسالني. بالله اعطوني شيء واقعي. والله منطق، والله منطق. مدها رجلي. اقلد صوت الكلب. قلد صوت كلب. طيب قلد صوت كلب. لا كلب متعاطي. لا لا هذه سؤال. كلب سكران. كلب سكران. قلد صوت كلب سكران. استهبل انت طقتين. استهبل انت. انا صراحة برحمة يا عيال. والله هذه رحمه. والله الله لا يعطيك العافية. شفط عشان اوه خلاص انت كنت بترحم. والله برحمة. يلا بسرعة. انا يا ولد. يلا. فلوس. راح ولا لا؟ غصبا عنك، وهذه اصلا مو رحمه يا كذاب، والله انك كنت بتضرب بقوة. يلا يلا انقلع، قفل المقطع. وين اعزائي المشاهدين، وصلنا الى نهاية المقطع، اتمنى انكم ما تنسون ال like والاشتراك. كان قناة معكم. ابو صن في الوصف، سلط في الوصف. مو في الوصف، فوق الكل. عجلون. كان معكم ركان تكبر. برنامج وعليكم والسلام وكان معكم عليكم. ركان، والله حلوة. كيف؟ وكان معكم ركان من برنامجكم وعليكم السلام عليكم. قبل لا تصير والسلام دبي. عليكم. والله حلوة. يلا مع السلامة يا اخوان.